tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, اليوم إن شاء الله غادي نكملوا la correction de la partie géométrie et perception du concours 2014. Déjà كنا خرجنا la première et la deuxième question. دابا حنا في la troisième question. قبل ما نبداو غادي نديرو un petit rappel على داكشي اللي درنا في l'échelle. كنتمنى تكونوا فهمتوا باللي une échelle c'est juste un rapport entre une distance sur une carte ou là sur une feuille et une distance dans la réalité. دونك ملي كتاخد واحد الرسم على واحد الورقه، ملي كتلقى فيها لاشيل هذاك لاشيل غير كيعطي لا غولاسيون ما بين داكشي اللي مرسوم والحقيقه. زعما الا كنت راسمه واحد الخط في الورقه فيه 1 سنتيمتر، على حسب لاشيل اللي عندي باغ اكزومبل خدمنا هنايا ب 1 سنتيم، شرحت لكم 1 سنتيم. الا كان عندي 1 سنتيمتر في الورقه كتعني 1 متر في لا رياليتي. اتونسيون ديما كيكون عندنا لي ميم زونيتي ديجا كيف ما قلنا لا ديرنيير فوا، غير حيت 1 متر كتساوي 100 سنتيمتر. دونك كتكون واحد لا كوريسبوندونس انتر داكشي اللي عندنا في لا فوي واللي عندنا في لا رياليتي. هادشي علاش كنديرو لنا شال. دونك vous pouvez imaginer que ما يمكنناش نرسمو واحد الدار في ورقه. تقدر تجيكم اون كيسيون باغ اكزومبل تقولوا علاش حنا كنستعملوا باغ اكزومبل بزاف لازاجال الوغ كو انا علاش ممكنليش نرسم اشاك فوا. علاش كتعقدوا في هادشي كامل؟ انا نرسم 1 سنتيمتر في كل 1 متر في لا رياليتي الوغ كون بو با باسكو تخيلوا معايا ان عندكم خصكم ترسموا مدينه. لا سي امبوسيبل ديروا لاشال 1 سنتيم، سينو خاصكم واحد الورقه راه je sais pas même s'il existe ou pas. زعما c'est impossible باش ترسموا une ville في 1 سنتيم، c'est presque impossible. donc على حسب شنو حنا بغينا نرسمو. واش بغينا نرسمو une ville peut-être même un pays un quartier، هادو كاملهم كل واحد فيهم عندهم واحد لاشيل ديالو اللي غادي يرجع زعما غادي يرجع داك الرسم ديالنا بلو فاسيل ونقدروا نتحكموا فيه ونكونتروليوه مزيان. donc on passe à la troisième question. Sur un plan à l'échelle 1 cinquantième, un champ rectangulaire mesure 7 cm de longue et 4 cm de large. Quelles sont en mètres ses dimensions réelles? Donc, هنايا غادي نستعملوا la même relation اللي استعملنا في la deuxième question. déjà في la troisième question l'inconnu عندنا ماشي هو l'échelle بحال la deuxième question، حيت هنا كانوا كيسولوا على l'échelle اللي استعملنا، عطاونا لي ديمونسيون اللي في الورقه وعطاونا لي ديمونسيون غيال. باغ كونطخ ما كناش عارفين l'échelle. هنايا في لا troisième question عندنا لي ديمونسيون اللي في الورقه. عندنا منين كناخذ المسطره في الورقه ديالي كنعبر داك الريكتانغل اللي كنلقى فيه 7 سنتيمتر دو لونغور اي 4 سنتيمتر دو لارجور. دونك وعطاونا لاشال هو 1 سنتيم، صوف كو انا هذيك 7 سنتيمتر خصني نعرف شحال كتساوي في الواقع، حيت 1 سنتيم راه اون اشال اللي كنحولوها. Donc un petit rappel, عندنا كل 1 سنتيمتر représente 100 سنتيمتر، يعني هي 1 متر. وكنا درنا ان اكزامبل، الا خديت انا واحد المسطره ديالي في الورقه وعبرت ولقيت 3 سنتيمتر، راه في الواقع كتساوي 300 سنتيمتر اللي هي 3 متر. et c'est la même chose في l'échelle 1 cinquantième. donc quelle que soit l'échelle 1 cinquantième 1 2 centième 1 millième 1 2 millième، يعني ملي كنقول لكم 1 مليم يعني كنكتبوها 1 sur 1000، 1 2 مليم 1 sur 2000 بحال هكذا. جينيرالمون نتوما في الكونكور غادي يعطيوكم 1 sur un chiffre. دونك نتوما يسوفي جوست ديروا في بالكم بلي هاد 1 كتساوي داك لو نومبر اللي عندنا في دينوميناتور اللي هو 500 باغ اكزومبل في هاد لو كا. كنجي كنحط 1 سنتيمتر كتساوي لي اتونسيون 500 سنتيمتر اللي هي 5 متر. ديما خاص يبقى عندنا لا ميم يونيتي. نعاودها كو 1 سنتيمتر في الورقه، ملي غناخذ واحد الورقه ديالي وغادي نعبر بالمسطره ديالي وغنلقى 1 سنتيمتر، الا كان عندي 1 سنتيم راه في الواقع كتساوي 500 سنتيمتر اللي هي 5 متر. انا عبرت في الورقه ديالي لقيت 7 سنتيمتر وعطاوني في لاشال بلي عندي 1 سنتيم. انا عندي في الورقه باغ اكزومبل هنا في هاد لا troisième question déjà ils ont mentionné que عندنا في داك الريكتانغل 7 سنتيمتر، يعني خداو وعبروا في الورقه ولقاوها 7 سنتيمتر وسولونا في الواقع ديك 7 سنتيمتر شحال كتساوي، حيت حنايا في الورقه راه ريبريزونطيناها بلاشال 1 سنتيم. دونك في الواقع راه ماشي نفس الحاجه.
وكنعرفوا بلي 1 سنتيمتر كتساوي 500 سنتيمتر اللي هي 5 متر. دونك 7 سنتيمتر شحال غتساوي؟ دونك غادي نحسبوها عادي. 7 سنتيمتر فوا 500 ديفيزي سور 1 اللي هي 3500 سنتيمتر اللي هي 35 سنتيمتر. دونك ديجا سهلوا علينا بزاف باسكو كاينه 35 سنتيمتر وحده اللي هي لا ريبونس سي. دونك ما نمشيش عاود ونحسب ديك 4 سنتيمتر. ما تنساوش بلي راه عندكم 30 مينوت. دونك راه خصكم فريمون تكونوا تري رابيد في لا ريبونس ديالكم. اون فوا يبان لي انا بلي هاد 35 سنتيمتر عندي مره واحده صافي، علاش غادي نعاود نحسب هاد 4 سنتيمتر؟ دونك اوتوماتيكمون راه لا ريبونس جوست هي لا ريبونس سي. Donc on passe à la quatrième question. Dans la figure ci-dessus, A', B', C', D', E' est la symétrique de ABCDE par rapport à delta. Les droites BA et B'A' sont perpendiculaires, quelconques, parallèles, séquentes. Donc déjà بالعين ديالكم تبان لكم واش دابا BA و B'A' واش راهم غيكونوا perpendiculaires؟ non. حيت فريمون خاص يكون عندنا soit horizontal, pas forcément, c'est juste un exemple. يكون عندي une droite horizontale et une autre li verticale, هكذا نقدروا نقولوا بلي راهم perpendiculaires. واش quelconque هنايا جو سي با، خصني حتى نعرف les autres choix اللي عندي واش صحاح عاد نقدر نجاوب على هاد quelconque. parallèle non. ديجا باينين هادي جايه هنا وهادي جايه هكذا، دونك راه سي امبوسيبل يكونوا باراليل. 50 باغ كونطخ 50 وي باسكو هنايا بي كتبان لي بلي غادي تجي غتبقى جايه هكذا، وهاد بي بريم ابريم غيبقاو جايين حتى يتلاقاو في ان بوين. دونك لا ريبونس جوست سي دي. دونك هذا سي ان اكزرسيس عطيتو لكم باش تدربوا شويه على لاشال وما تبقاوش تخافوا من اون لاشال بزاف باسكو فريمون راه سي كالكو شوز فاسيل. اون فوا تميتريزيوها راه سا دوفيان شي حاجه اللي تري فاسيل، وملي غتجاوبوا على لا كيسيون ما غاديش تاخذ لكم بزاف الوقت. فريمون راه غادي تكونوا تري رابيد باش تجاوبوا على داك لا كيسيون اللي فيها لاشال. دونك عندكم لي ميزور اللي عندنا في لا فوي وعندكم لاشال، خصكم نتوما تقولوا لي شنو هما لي ميزور غيال. دونك حاولوا تخدموه حيت فريمون راه لاشال راه سي كالكو شوز اللي سي تري فاسيل. فريمون خصكم غير شويه د لا براتيك. عطيتكم هاد ليكزارسيس ابري غادي نخدموا بزاف لي كونكور و اشاك فوا غادي نرجعوا لاشال، غنلقاو بزاف لي كيسيون على لاشال. ديجا شفنا في هاد ليكزامبل ديال هاد الكونكور عندنا دو ديال لي كيسيون ديال لاشال. دونك فريمون خصكم تاخدو او موان هاد لا كيسيون ديوها معاكم باش ما تاخذكم الوقت. ملي غتمشيو غتشدوا الكونكور ديالكم راه سا دوفيان تري رابيد و تري فاسيل انكم تجاوبوا على داك لا كيسيون، حيت ديجا شايفينها ماشي اول مره غتسمعوا بهذا الشيء وغيخلعكم و خدمتو بزاف لي زيكزارسيس. دونك ملي كتمشيو صافي يدكم صافي تعودات على داك لا كيسيون، ما غاديش تفكروا فيها بزاف. ديجا جو فيان دو كريي واحد الجروب في واتساب. je vous laisse le lien في la description de la vidéo. حاولوا ترسلوا لي les réponses ديالكم ديال هاد لا كيسيون ولا ديال هاد ليكزارسيس. و si jamais كانت عندكم une question n'hésitez pas رسلوها لي نيت في الجروب. اي ميم غادي نبقى نرسل لكم لي كيسيون اللي غادي ندير في لا فيديو، مثلا لا بروشين فيديو غادي نرسل لكم لي كيسيون في داك الجروب، غتحاولوا تخدموهم باش منين تدخلوا تشوفوا في لا كوريكسيون او موا تكونوا حاولتوا. يعني منين كتحاول تخدم ان اكزرسيس وما كتعرفش فريمون ملي كتشوف لا كوريكسيون كتعقل عليها كتحاول تفهمها. De toute façon, je vous laisse le lien في la description. الناس اللي بغات تخدم الكونكور ديالنا n'hésitez pas à intégrer هذا الجروب حيت غادي نبقى نرسل لكم des informations. Je réponds à votre question et même تبقاو ترسلوا لي les réponses ديالكم كوم سا نشوف الا كان عندكم des fautes. même الا لقيت لا فوت كتعاود عند plusieurs personnes نقدر نعاود نشرحها في une autre vidéo, ça me dérange pas.
Donc je pense que je vais m'arrêter là باش ما تكونش لا فيديو طويله بزاف. Et ان شاء الله في la prochaine vidéo غادي نكملوا les autres questions ونبقاو غاديين كنصحوا question par question ان شاء الله حتى نوصلوا للكونكور 2018. Bon courage à tout le monde.